سوف لعبة نحن نصبح ما نشاهده أو نحن نفعل ما نشاهده. الوقت المتوقع لختم اللعبة 5 دقائق، وهيا إذن let's go، فلنبدأ. هيا هيا، نحن نصبح من نشاهده، نصنع أدواتنا وأدواتنا تصنعون. كويس، دي جملة مفيدة. يلا يلا، احنا بدينا. بيقولوا نضغط مشان نصور، احنا ما حنصور او نقدر، ما في ولا حاجة غريبة. لا لا لا، في حد لابس قبعة. يلا صورنا. wow، قبعة جذابة. الكل صار يلبس قبعات زيه. يلا كويس. ايش في؟ في اثنين بيحبوا بعض. يلا يلا نصور. يلا مقزز، مارسوا هذه العادة في بيتكم. اي لق خجلوا. مين ده؟ مين ده؟ ايش بيسوي؟ ايش بيسوي ده؟ ده ايش بيسوي؟ يلا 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 نعي. يلا مربع مجنون يهاجم. الدائرات صاروا يخافوا شوي، صاروا يخافوا من المربعات. الدائرات تخاف من المربعات، ده قصدي. المربعات ايش فيهم؟ انزعجوا انزعجوا، صاروا مزعوجين. يلا نتبع ده، ممكن يصير شيء. يجب أن تصوره ويفعل شيئا غريب، بعرف. يلا هو هون. يلا يلا بدنا نشوف لحظة. يلا يلا بدنا نصور هو يسوي شيء غريب. يلا غلط ما صورته في الوقت المناسب. يلا بدي أشوفه يتنمر ولا إشي هيك. إن شاء الله. المربعات تتكبر على الدوائر، المربعات تتكبر على الدوائر. الدوائر صاروا غاضبين. يلا نصورهم. من يشاهد الأخبار اللي تساعد على التفاهم. في دعم بيعيط. يلا يلا يلا، فين؟ يا yes، في اللحظة المناسبة. الدوائر تكره المربعات. الكل بيكره بعضه، ده بيكره ده، الكل بيكره بعضه. يلا يلا، المربعات تكره الدوائر. بدنا حرب شاملة. يلا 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 يلا، الكل عم بيعيط. قريبة كثيرا بس راحت علينا. وي، وانا لما كنت العب اكتشفت حاجة، صوروا اي اشي فارغ فارغ. wow، لقد صورت لا شيء. بيسووا هيك حركة حلوة، بس معليش. يلا يلا نصور الناس غاضبين. يلا المربعات تكره الدوائر. يلا يلا بدنا اكشن. ايش بيصير؟ في اثنين فوق فوق، ايش بيسووا؟ يلا نصورهم. السلام السلم ممل، العنف يجلب المشاهدات. ايش دي لعبة عنيفة كثير، في كثير عنف هون. قريبة كثيرا بس راحت علينا، ما عليش. المرة الجاية، المرة الجاية، معليش معليش. يلا يلا، فينهم بيعيطوا؟ الأكثرية يكرهون بعضهم البعض، الكل يكرهون بعضهم. يلا نعيد مرة تانية، بس يجب أن تصور وهو يصرخ على الآخرين. بس أنا صورته صحيح. كيف؟ اللعبة شوي غبية. يلا الحين صور. الجميع يكرهون بعضهم البعض. كويس، أتوقع إنه يحدث شيء الحين. يلا إيش في؟ إيش في؟ جاء أبو قبعة الأول. جاء أبو قبعة، إيش بيصير؟ ايش بيصير؟ ايش بيصير؟ مسدس! طلق عليه! What? يلا نصور. افزع اغضب. ايش صار؟ كل ده في ثانية. يا كيف؟ الكل بيقتل بعضهم. What? يلا نصور، يلا يلا. الكل بيقتل بعضه البعض. What? ايش؟ ليش الشاشة بتعيد وحدها، بتبعد؟ افزع اغضب. و احنا في كمبيوتر ولا ايه؟ الشاشة عم بتولي كتير. افزع اغضب. وبتوقع انه هيك بتكون حلقتنا دموية كتير. افزع اغضب. Wow، كل ده صار مشان اشي واحد. Wow، كل ده صار مشان شخص لابس قبعة. وإيش حيصير الحين؟ لعبة من صنع نيكي كاس. Loading. يلا بكرة إعلانات. يلا انتهت. شكرا موجه لمختبر اللعبة. أتوقع إنه هيك قبل كيف بقول لكم، لا تنسوا تعملوا like والاشتراك في قناتي إذا ما كنتم مشتركين. وإيش، وأخيرا شكرا لأنك لعبت لعبتي، وانتو كمان لعبوها. وبس دي كانت نهاية حلقتنا. إيش؟ What? هذوك اللي كانوا بيحبوا بعض نجوا بس هم. وبس دي كانت حلقتنا، كانت نهاية حلقتنا اليوم. ولا تنسوا تعملوا like والاشتراك في قناتي إذا ما كنتم مشتركين. والسلام عليكم.